طورنا الموضوع، جبنا بيض حتى نشويه على الفحم. شايفين؟ يا سلام، هذه متعة البراري. قولوا لي ما مجربين البيض الشوي؟ هذا عالم، جربوه، بس اغسلوها البيضة قبل ما تحطوها بالنار، لو تلفوها بسيليفون حتى تطلع الشغلة مضبوطة full. القوري مالتنا ما شاء الله مسوي tan. يلا راح انزلك شوي شاي، راح انزلك. يلا يلا. تأذني خليه يكمل هسه ابو صياد والعدهم. شايفين؟ هاي متعة النار والجمال، شاي الفحم. هاي الأجواء الجميلة. لا لا، عندنا ما تكمل متعة الشاي. هذا جو وأجوائي، صامين جو وأجوائي، هذا جو وأجوائي. الله.